مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا كتير مناح وانتوا عم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم بهالفيديو بدنا نحكي عن الشعر، إن كان للبنات أو للشباب. الشعر شغلة كتير مهمة وشي كتير حلو فينا، فلازم نهتم فيه. لذلك إذا أنت حابة تشوفي شعرك حرير وبجنن وما بقى يتساقط أبدا عن شي مؤكد بخطوات كتير بسيطة، فلازم تشوفي هذا الفيديو، لأنه هالفيديو مو بس حكي، شغلات كتير بسيطة نحنا بنعملها، بس بنعملها بطريقة غلط، لهيك شعرنا بينأذى وبينأذى بطريقة كبيرة. فبهالفيديو رح نحل هاي المشاكل. تعودتوا علي، يمكن الناس اللي بتعرفني بتعرف انه انا بحكي شغلات كتير بسيطة ومضمونة وبجنن فخلونا مع الفيديو، خلونا نبلش بأول شي لازم نعرفه عن الشعر، واللي هو انه نحن لازم نختار المنتج الشامبو بشكل عام، لانه هو منتج رئيسي للشعر. الشامبو لازم نختاره بعناية، لازم نحدد شعرنا اذا هو جاف او دهني او طبيعي. هلا الشعر الجاف اللي هو جاف بمعنى الكلمة، اللي هو ما بيصير فيه اوقات، انتم بتعرفوا لما بنحمم الشعر بمر يوم مثلا او يوم تاني، ففورا بتلاقوا هون زيت ارضية الشعر، فورا زيتت، فبالتالي هذا شعر دهني. اذا ما بزيت فهذا شعر جاف. إذا شعركم ضل بعد الحمام بأربع خمس أيام لفترة طويلة لحتى صار في شوية زيت، معناتها هذا شعر طبيعي عادي. فبالتالي نحن بدنا نحدد نوع شعرنا شو هو، ونختار على أساسه الشامبو. وكمان في شغلة تانية لازم نحددها بالشامبو اللي بدنا نختاره، اللي هو نحن ليش بدنا هذا الشامبو. مثلا بدنا شامبو مشان لمعان الشعر، بدنا شعر للتقصف، للقشرة، لتساقط الشعر. فلازم نحدد المشكلة ونوع الشعر قبل ما نشتري الشامبو. العدو الأكبر للشعر هو الحمام. المي بحد ذاتها بتضر الشعر إذا كترت، كل شي زاد عن حدهم قلب ضده. فنحن ممنوع نغسل الشعر أكتر من مرة باليوم. وبالتالي كمان شغلة هاي فينا نعدها ثالث نصيحة أو ثالث خطوة، اللي هو الشعر لما بدنا نحممه ما بيصير تكون المي سخنة كتير ولا باردة كتير، بدنا شي بالنص. في عالم بتفوت بعد على الحمام تلاقي بخار نار، هذا الشي بيقتل الشعر، حرفيا بموت البصيلات بالشعر. بدنا ننتبه كتير منيح على كمية الشامبو اللي بنستخدمه وقت الحمام. ما لازم يكون الكمية اللي بناخدها قليلة كتير أو كبيرة كتير، وهاي نقطة كتير مهمة. ما لازم نكتر بالشامبو، ما لازم نكتر لما نحط شامبو، لأنه الشامبو قد ما كان الشامبو اللي بتستعملوه صحي وما فيه مواد ضارة، إلا ما يفوت فيه مواد ضارة للشعر. نحن بننتبه إنه ما يكون فيه مواد ضارة، تمام، بس مهما كان لو جزء قليل راح يكون فيه مواد ضارة للشعر بشكل عام. لذلك نحن لازم ناخد أكتر من نقطة بشوي، بالضبط مثل ما عم تشوفوا هلأ بالفيديو. هاي بتكفي لشعر طوله مثل شعري. فإذا كان شعرك قصير فبالتالي نقطة بتكفي إنه خلص تعبي الشعر وترغي وبس. لأنه كمان بدي أقول شغلة مهمة، إذا كترتي شامبو الشعر ما راح ينضف، أرضية الشعر من جوا ما راح تنضف. بدي لكم إنه الشعر مثل الولد الصغير أو مثل قطة صغيرة كتير ولدانة جديد وعم تربوه عندكم، كتير بده عناية، واللي أكثر من العناية بده دقة، لطف، أيوة لطف، بده لطف كتير. لما خصوصي انتبهوا على شعركم لما بتكونوا طالعين من الحمام وبيكون رطب، هو عرضة انه يتكسر ويتقصف ضرب ثلاث مرات. بدكم كتير تنتبهوا انتوا عم بتمشطوا شعركم وهو رطب. والافضل انه تتركوه بالهواء الطلق. هاي فيكم تعتبروها معلومة جديدة، انه تتركوه بالهواء الطبيعي، لا سشوار لا اي شيء كهربائي تحطوا عليه لحد ما ينشف، تمام، وبعدها نشفوه او سووا اللي بدكم اياه. في ناس كتير حكت لي انه اذا بدك تسشوري شعرك او تستخدمي له ليس فير اي شيء، لا حطي، اذا هو رطب ما بينضر ابدا، بس هالشي عن تجربة اكتشفتوا انه هو كتير غلط. الشعر لازم ينشف بدون اي شيء كهربائي لحاله بجو الغرفة، بالبيت اللي انت فيه او اللي انت فيه، بعدين
بتستخدم له أدوات حرارية. أكبر غلط شائع عم بيصير بالنسبة للشعر، هو في عالم تطلع من الحمام بتلف شعرها بمنشفة. هالشي كتير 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 غلط. ليش؟ لأنه بيموت الشعر، بيقتله. أي شي بتكون المسامات مفتوحة لما بنحط له مي الشعر، فكتير ضار للشعر. وحتى انه انت ما تحطي منشفة بس تقعدي تنشفيه وتفركيه بالمنشفة غلط. اوكي، انت فيك تحطي له شوي كتنشيف بالمنشفة بس بهاي الطريقة. الحدث السري لهالفيديو وسر عن جد ما في حدا رح يجربه إلا ما رح يدعيلي عليه ويلاحظ فرق خلال أسبوع بس. شي بسيط بس مثل السحر، عن جد مثل السحر، اللي هو تدليك فروة الرأس والشعر بالعكس مثل ما موضح عندكم بالفيديو هلأ. وآخر شي بدي إلكن إياه بهذا الفيديو اللي هو قص الشعر. الشعر كحد متوسط وحد طبيعي لازم ينقص خلال كل شهرين ونص 3 أشهر. لازم تقصي أطرافه لتحمي شعرك ولحتى تمنع التقصف وتمنع التساقط. هذا الشي ضروري يعني. مو كل ما عنا عبالك تروحي تقصي، لا، لازم كل شهرين، خلينا نقول شهرين ونص حد أقصى، تمام، لحتى نحن نكون عم حافظين على شعر صحي، انه انت تقصي شعرك. لهون بيكون خلص فيديو اليوم. ان شاء الله تكونوا حبيتوه واستفدتوا منه. واذا عجبكم هالفيديو ما تنسوا تحطوا لايك، تشتركوا بالقناة لحتى نكبر اكتر واكتر. بحبكم كتير، بشوفكم بالفيديو الجاي. باي.